الآن سنتكلم عن الأعشاب المفيدة لمشاكل السعال. طبعا وخاصة بس يتغير التأس إذا كان سبب السعال هو الحساسية أو إذا كان سبب السعال هو الفلو فيروس إلى آخره. طبعا أول شيء في مثل كتير مهم هو الزعتر أو الزعتر اللبناني أصلا هو الأوريغانو. في كتير وخاصة أولادنا بيعانوا من ما يسمى السعال الديكي. لحد الآن ما في دواء صيدلاني بيشتغل لمعالجة السعال الديكي عند الأطفال مثل الزعتر أو الأوريغانو اللي هو موجود ببلادنا. أول شيء هو آمن جدا. أهلنا كانوا يطعمونا يلا يقولوا لأنه مهم جدا للذاكرة، ولكن كتير مهم اللي هو بيخفف من السعال الحاد. طبعا له فوائد تانية أكتر اللي هو أنتي فايرال، أنتي بكتيريال، مهم جدا لمشاكل الهضم إلى آخره. وبنفس الوقت الزعتر مهم جدا للقضاء على الهيتش بايلوري البكتيريا الحلزونية. ولكن بالنسبة للسعال الزعتر البري اللبناني هو هام جدا وهو آمن جدا لما نحن عم نقدر نستعمله لأولادنا الصغار. بعدين في أعشاب تانية المهمة جدا للسعال وخاصة اللي بتشتغل كمقشع. في عنا الختمية الألتيا أوفيشيناليس بالعامية من إلا ورد الحصان، جذور ورد الحصان، وكذلك الأمر أزهار ورد الحصان وأوراق ورد الحصان بتشتغل كمقشع. يعني الأشخاص اللي عندهم سعلة فيها بلغم بتخفف من كثافة البلغم، وكذلك الأمر بتخلي جسمنا يتخلص من البلغم بطريقة أفضل. بعدين عندنا الزنجبيل، الزنجبر أوفيشيناليس أو الجنجر، مهم جدا للأشخاص اللي بيعانوا من السعلة، وخاصة إذا كان في من اللي نحن دراي إريتيتنج كوف، السعلة الناشفة واللي بتؤدي بعض الأحيان لفقدان الصوت، يعني ما بيقدر الشخص يتكلم. الزنجبيل نحن بنقدر نستعمله وهو آمن جدا، وأي شخص الحقيقة بيقدر يستعمله. فينا نستعمله على طريقة المذر تنكتشر، الصبغة الأم، يعني الشخص بيقدر يستعمل 20 نقطة مع أي سائل بيحب يشربه 3 مرات باليوم، بيتمخمض فيه وبيبلعهم. كذلك الأمر فينا نستعمل الزنجبيل اللي هو فريش، يعني الطازج. فقط الاشخاص اللي بيعانوا من هاي بلاد بريشر، انه ضغط مرتفع، بدهم يخففوا من استعمال الزنجبيل، يعني بكميات عاديه، بكميات كتير قليله، كم برشه مع المي الساخن، ما في مشكله ابدا. كذلك الامر في عندك فينا نستعمل اوراق يعني الباتلز للورده، زهره الورد الجوري. فينا نستعمل كذلك الامر بعض الاحيان فينا يعني، وخاصه نحن بفصل الشتاء معظمنا في عنده صوبيا او عنده شيء مصدر للحراره بالبيت، فينا ناخذ الليموني مثل ما هي الحامض، الليمون الحامض، منغسلها، منقطعها، منحط معها زيت السكر نبات او سكر فضه، او فينا نستعمل اي شيء ثاني، بنغليها وبنشربها، عم تعطي نتائج كثير ايجابيه لحتى نقضي على السعال. بعض الاحيان يمكن السعال بيكون ناتج عن تحسس بالجهاز التنفسي، فينا نستعمل ما يسمى اورتيكا اورنس او القراص اللي هو بيطلع ببيوتنا قدام بيوتنا، هو مهم جدا كمصدر للحديد. ولكن الاشخاص اللي بيعانوا من حساسيه اللي هي عم تؤدي الى السعال فين يتناولوا القراص فينا ناكله طازج، يعني طبعا هو بيقرص، ولكن اذا اخذناه وغسلناه وحطيناه بالبراد لثاني يوم ما بيقعد يقرص. هو يمكن مهم جدا كذلك الامر الامراض السرطانيه، ولكن مهم جدا كذلك الامر للاشخاص اللي بيعانوا من السعال اللي هو يمكن يكون ناتج عن الحساسيه او التحسس. الابحاث العلميه اثبتت فعاليته. فينا ناخذه على طريقه المذر تنكتشر 20 نقطه مع اي سائل بنحب نشربه 3 مرات باليوم. بعض الاحيان الاشخاص اللي بيعانوا كذلك الامر من يعني بصير في عندهم رشح، هؤلاء الاشخاص فين يستعملوا ما يسمى بالاليوم سيبا مذر تنكتشر اللي هي الصبغه الام من البصل، لانه طبعا بطريقه الطب التجانسي اذا الست عم تشتغل بالمطبخ شو بصير في عندها؟ بصير في عندها افرازات من الانف، افرازات من او دموع من العيون الى اخره. منشان هيك لما نحن بنستعمل على طريقه الطب التجانسي بنستعمل البصل، الصبغه الام من البصل لمعالجه الشخص اللي بيعاني من هذه العوارض، يعني اللي بيكون عنده سعال، بيكون عنده رشح الى اخره، وهي امنه جدا. فينا كذلك الامر نستعمل مثلا خلطه اللي استعمل
اخترنا مثلا الزعتر، الورد الجوري، كذلك الأمر اللوز مع شوية سكر نبات. هذه خلطة كتير منيحة. بنغلي المي، بننقعها، بنشرب 3 فناجين باليوم، النتيجة عم تكون كتير إيجابية. وكذلك الأمر فينا نستعمل الإكينيسيا الأرجوانية القنفذية، وهي آمنة جدا، بتقوي جهاز المناعة، وبنفس الوقت هيدي الأعشاب هي يعني أي شخص بيقدر يستعملها. وطبعا إلى في أكثر وأكثر من الأعشاب اللي ممكن نحن نستعملها لمعالجة السعال.